أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى. يا الله يا الله يا الله، فاعلم أنه لا إله إلا الله. يا رحمن على العرش استوى. يا رحيم، وكان الله غفورا رحيما. يا ملك، لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. يا قدوس الملك القدوس. يا متعالي فتعالى الله الملك الحق. يا سلام سلام قولا من رب رحيم. يا مؤمن المؤمن المهيمين. يا عزيز وهو العزيز الحكيم. يا جبار الجبار المتكبر. يا خالق فتبارك الله أحسن الخالقين. يا باري هو الله الخالق الباري. يا مصور هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. يا أول يا آخر هو الآخر هو الأول والآخر والظاهر والباطن والباطن وهو بكل شيء عليم. يا شكور إن ربنا لغفور الشكور. يا شكور إن ربنا لغفور شكور. يا غفور والله غفور رحيم. يا ودود وهو الغفور الودود. يا باطن هو الأول والآخر والظاهر والباطن. يا قائم قائما بالقسط لا إله إلا هو الحي القيوم. يا سميع فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا بصير إن الله بصير بالعباد. يا عليم والله بكل شيء عليم. يا حليم إن الله شكور حليم. يا عظيم وهو العلي العظيم. يا حكيم، وكان الله عزيزا حكيما. يا كريم، إن ربي غني كريم. يا مقتدر عند مليك مقتدر. يا رؤوف، إن ربكم لرؤوف رحيم. يا لطيف، إن ربي لطيف لما يشاء. يا خبير، إن الله كان عليما خبيرا. يا قهار، لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
يا قريب يا مجيب، إن ربي قريب مجيب. يا باعث وأن الله يبعث من في القبور. يا رازق وهو خير الرازقين. يا وارث ولله ميراث السماوات والأرض. يا صادق ولقد صدقكم الله وعده. يا فاطر فاطر السماوات والأرض. يا باسط ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. يا قوي إن الله قوي عزيز. يا شهيد والله على كل شيء شهيد. يا مبدئ إنه هو يبدئ ويعيد. يا رزاق إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا تواب إن الله هو التواب الرحيم. يا وهاب إنك أنت الوهاب. يا جليل يا ذا الجلال والإكرام. يا جميل فصبر صبرا جميلا. يا وكيل وكفى بالله وكيلا. يا كافي وكفى الله المؤمنين القتال. يا ولي فالله هو الولي إلى قوله قدير. إلى قوله قدير وكفى بالله وليا. يا رب فتبارك الله رب العالمين. يا غني والله الغني وأنتم الفقراء. يا شاكر إن الله شاكر عليم. يا خلاق إن ربك هو الخلاق العليم. يا نور الله نور السماوات والأرض. يا محسن إن الله يحب المحسنين. يا قدير إن الله على كل شيء قدير. يا مفضل والله ذو الفضل العظيم. يا متم ويتم نعمته عليك. يا معز يا مذل تعز من تشاء. يا رفيع رفيع الدرجات ذو العرش. يا شفيع من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يا كبير إن الله كان عليا كبيرا. يا حق فتعالى الله الملك الحق. يا بر إن الله هو البر الرحيم. يا وتر والشفع والوتر. يا غفار إنه كان غفارا. يا غافر وأنت خير الغافرين.
يا حميد، والله هو الولي الحميد. يا منان، بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. يا أحد قل هو الله أحد. يا متين، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا متين، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا هادي، إن الله يهدي من يشاء. يا بديع، بديع السماوات والأرض. يا عالم الغيب والشهادة. يا فتاح، وهو الفتاح العليم. يا رقيب، إن الله كان على كل شيء رقيبا. يا محيط، إن الله كان بما يعملون محيطا. يا قاضي، والله يقضي بالحق. يا صمد، الله الصمد. يا حسيب، إن الله كان على كل شيء حسيبا. يا ناصر، نعم المولى ونعم النصير. يا واسع، وكان الله واسعا حكيما. حسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى. يا الله، يا الله، يا الله، فاعلم أنه لا إله إلا الله. يا رحمن، على العرش استوى. يا رحيم، وكان الله غفورا رحيما. يا ملك، لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. يا قدوس الملك القدوس. يا متعال فتعالى الله الملك الحق. يا سلام، سلام قولا من رب رحيم. يا مؤمن المؤمن المهيمين. يا عزيز، وهو العزيز الحكيم. يا جبار، الجبار المتكبر. يا خالق فتبارك الله أحسن الخالقين. يا باري، هو الله الخالق الباري. يا مصور، هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. يا أول، يا آخر، هو الآخر، هو الأول والآخر، والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. يا شكور، إن ربنا لغفور الشكور. يا شكور، إن ربنا لغفور شكور.
يا غفور والله غفور رحيم. يا ودود وهو الغفور الودود. يا باطن هو الأول والآخر والظاهر والباطن. يا قائم قائما بالقسط لا إله إلا هو الحي القيوم. يا سميع فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا بشير إن الله بشير بالعباد. يا عليم والله بكل شيء عليم. يا حليم إن الله شكور حليم. يا عظيم وهو العلي العظيم. يا حكيم وكان الله عزيزا حكيما. يا كريم إن رب ربي غني كريم. يا مقتدر عند مليك مقتدر. يا رؤوف إن ربكم لرؤوف رحيم. يا لطيف إن ربي لطيف لما يشاء. يا خبير إن الله كان عليما خبيرا. يا قهار لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. يا قريب يا مجيب إن ربي قريب مجيب. يا باعث وأن الله يبعث من في القبور. يا رازق وهو خير الرازقين. يا وارث ولله ميراث السماوات والأرض. يا صادق ولقد صدقكم الله وعده. يا فاطر فاطر السماوات والأرض. يا باسط ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. يا قوي إن الله قوي عزيز. يا شهيد والله على كل شيء شهيد. يا مبدئ إنه هو يبدئ ويعيد. يا رزاق إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا تواب إن الله هو التواب الرحيم. يا وهاب إنك أنت الوهاب. يا جليل يا ذا الجلال والإكرام. يا جميل فصبر صبرا جميلا. يا وكيل وكفى بالله وكيلا. يا كافي وكفى الله المؤمنين القتال. يا ولي فالله هو الولي إلى قوله قدير. إلى قوله قدير وكفى بالله وليا.
يا رب فتبارك الله رب العالمين، يا غني والله الغني وأنتم الفقراء، يا شاكر إن الله شاكر عليم، يا خلاق إن ربك هو الخلاق العليم، يا نور الله نور السماوات والأرض، يا محسن إن الله يحب المحسنين، يا قدير إن الله على كل شيء قدير، يا مفضل والله ذو الفضل العظيم، يا متم ويتم نعمته عليك، يا معز يا مذل تعز من تشاء، يا رفيع رفيع الدرجات ذو العرش، يا شفيع من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يا كبير إن الله كان عليا كبيرا، يا حق فتعالى الله الملك الحق، يا بر إن الله هو البر الرحيم، يا وتر والشفع والوتر، يا غفار إنه كان غفارا، يا غافر وأنت خير الغافرين، يا حميد والله هو الولي الحميد، يا منان بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان، يا أحد قل هو الله أحد، يا متين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، يا متين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، يا هادي إن الله يهدي من يشاء، يا بديع بديع السماوات والأرض، يا عالم الغيب والشهادة، يا فتاح وهو الفتاح العليم، يا رقيب إن الله كان على كل شيء رقيبا، يا محيط إن الله كان بما يعملون محيطا، يا قاضي والله يقضي بالحق، يا صمد الله الصمد، يا حسيب إن الله كان على كل شيء حسيبا، يا ناصر نعم المولى ونعم النصير، يا واسع وكان الله واسعا حكيما، حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى
يا الله يا الله يا الله، فاعلم أنه لا إله إلا الله. يا رحمن على العرش استوى، يا رحيم، وكان الله غفورا رحيما. يا ملك لمن الملك اليوم، لله الواحد القهار. يا قدوس الملك القدوس، يا متعالي فتعالى الله الملك الحق. يا سلام سلام قولا من رب رحيم. يا مؤمن المؤمن المهيمين، يا عزيز وهو العزيز الحكيم، يا جبار الجبار المتكبر، يا خالق فتبارك الله أحسن الخالقين. يا باري هو الله الخالق الباري، يا مصور هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، يا أول يا آخر هو الآخر هو الأول والآخر والظاهر والباطن والباطن وهو بكل شيء عليم. يا شكور إن ربنا لغفور الشكور، يا شكور إن ربنا لغفور شكور، يا غفور والله غفور رحيم. يا ودود وهو الغفور الودود، يا باطن هو الأول والآخر والظاهر والباطن، يا قائم قائما بالقسط لا إله إلا هو الحي القيوم، يا سميع فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، يا بصير إن الله بصير بالعباد، يا عليم والله بكل شيء عليم، يا حليم إن الله شكور حليم، يا عظيم وهو العلي العظيم، يا حكيم وكان الله عزيزا حكيما، يا كريم إن ربي غني كريم، يا مقتدر عند مليك مقتدر، يا رؤوف إن ربكم لرؤوف رحيم، يا لطيف إن ربي لطيف لما يشاء، يا خبير إن الله كان عليما خبيرا، يا قهار لمن الملك اليوم، لله الواحد القهار. يا قريب يا مجيب، إن ربي قريب مجيب. يا باعث وأن الله يبعث من في القبور، يا رازق وهو خير الرازقين،
يا وارث ولله ميراث السماوات والأرض يا صادق ولقد صدقكم الله وعده يا فاطر فاطر السماوات والأرض يا باسط ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض يا قوي إن الله قوي عزيز يا شهيد والله على كل شيء شهيد يا مبدئ إنه هو يبدئ ويعيد يا رزاق إن الله يرزق من يشاء بغير حساب يا تواب إن الله هو التواب الرحيم يا وهاب إنك أنت الوهاب يا جليل يا ذا الجلال والإكرام يا جميل فصبر صبرا جميلا يا وكيل وكفى بالله وكيلا يا كافي وكفى الله المؤمنين القتال يا ولي فالله هو الولي إلى قوله قدير إلى قوله قدير وكفى بالله وليا يا رب فتبارك الله رب العالمين يا غني والله الغني وأنتم الفقراء يا شاكر إن الله شاكر عليم يا خلاق إن ربك هو الخلاق العليم يا نور الله نور السماوات والأرض يا محسن إن الله يحب المحسنين يا قدير إن الله على كل شيء قدير يا مفضل والله ذو الفضل العظيم يا متم ويتم نعمته عليك يا معز يا مذل تعز من تشاء يا رفيع رفيع الدرجات ذو العرش يا شفيع من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يا كبير إن الله كان عليا كبيرا يا حق فتعالى الله الملك الحق يا بر إن الله هو البر الرحيم يا وتر والشفع والوتر يا غفار إنه كان غفارا يا غافر وأنت خير الغافرين يا حميد والله هو الولي الحميد يا منان بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان يا أحد قل هو الله أحد
يا متين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين يا متين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين يا هادي إن الله يهدي من يشاء يا بديع بديع السماوات والأرض يا عالم الغيب والشهادة يا فتاح وهو الفتاح العليم يا رقيب إن الله كان على كل شيء رقيبا يا محيط إن الله كان بما يعملون محيطا يا قاضي والله يقضي بالحق يا صمد الله الصمد يا حسيب إن الله كان على كل شيء حسيبا يا ناصر نعم المولى ونعم النصير يا واسع وكان الله واسعا حكيما حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين.